مكتب العلاقات مع النوار، تفضل خويا، مرحبا بك. سوسو، اعطيني خدك ابوسو. يزي دق على حناكك، ما تقوليش مبروك يا مكبوب السعد. مبروك على شنو؟ ماني دبرت خدمة. خدمة؟ وين؟ ما تقوليش ماشية لبنان؟ ليه، ماشية الباردو. باردو؟ في باردو؟ سامحني يا سوسو يا اخي، في باردو حلو كباريات؟ ليه، فما التأسيسي يخدم من نص الليل. الو، مكتب العلاقات مع المواد، تفضل خويا، مرحبا بك. الو، سلام خوي. سلام خويا. بالله انا بكري نقرا في article في جريده. اي. استغفر الله يا رب، ترى من تذكرني عاد انا نقرا فك ال article بتاع جريدة نكتشف كونه اللي عندك كرهبه فيها 13 زين يخلص 550 دينار اتاوي، صحيح؟ صحيح، لازم تخلص هذيك ضرائب تمشي للميزانيه بتاع الدوله. علاه، انت كرهبتك قداش فيها من زايله؟ لا خويا، أنا ما عنديش كرهبه اصل. مالاش عندك؟ عندي كان زايله هكا بركة في الدار، نخلص عليها هكا فيها. خلص عليها هذيك. مالك خويا، ليش المصروف؟ تنطر لك جد بوها هكا هو. ترى من تذكرني. oui، مكتب العلاقات مع المواد، تفضل خويا، مرحبا بك. لحظة برك يا كلثوم، لحظة برك. يا كلثوم. oui. ركن بيتي حديد. راسي حجر، فاسي في رياح واقضي فيا كلثوم. الو، oui، تفضل كلثوم. ميرسي على القصيدة، c'est gentil والله، c'est très gentil. بربي قل لي انت يا بتاع العلاقة، سمعناها واحدة تلبس خبزة جاتو في وذها les réveillons، سمعناها؟ شنو حلم هذا؟ تحب نفسر لك النامه؟ ليه، وقع مرير، وقع مرير. عليه؟ شكون لبسها لك في وجهك؟ راجلي، راجلي يا ربي. راجلك لبسك خبز الجاتو؟ اي. وعليش؟ ما هو جاي نص الليل وانا خضرت له يا اخي، قلت له bonne année معز. لا مش معقول هكا، لا مش معقول. تو انت très gentille هكا، معناها رومانسية ومحلاك، ها يضربك ويلبسك خبز جاتو. المشكل مش غادي. غلطت في اسمه عبد الحميد. إيه، كي ما لبسكش الفريجيدير يا كلثوم. oui خويا، مكتب العلاقات مع المواد، تفضل خويا، مرحبا بك. انتم مكتب العلاقات؟ اي خويا. شيء يفرق ترى. شنو؟ شيء راهو تزوق منه البقر. علاش يا خويا، علاش؟ ايش بيك يا معلم؟ c'est pas normal، شنو هي الميوعة هذيك اللي تراس العام في حنبال؟ شنو الريق؟ شنو الريق؟ عندك الحق، عندك الحق بصراحة، لهنا عندك الحق، الواحد ما عادش قد يتفرج هو العائلة، شنو هي رقصات تلعب كيما عندك الحق يا خويا، عندك الحق. يا ودي شكون جبد على الرقاصة؟ الرقاصة ما عندي معها حتى مشكلة. مالا مشكلتك شنو يا معلم؟ مع عبد الرزاق شاب. oui، مكتب العلاقات مع المواد، تفضل خويا، مرحبا بيك. اهلا بيش انت بتاع العلاقات. اهلا بيك. هاي شنو امورك يا سيدي؟ لاباس الحمد لله. اخي بالحرام غريبة، والله غريبة يا سيدي. يا معلم شنو هي الغريبة؟ براس امك شنو هي كل جمعه هبط لي بغريبه؟ اخي ولا هات انا نحكيها لك نقول غريبة ولا لا؟ ايه. ماني على الصباح صبحت عيوني ما نشبحش بهم بالكدي. ايه. مشيت لطبيب العيني. ايه. عملوا هكا زبسوا لي رجلي. إيه، شنو المشكل؟ هذيك نظرة استشرافية هذيك. واش اسمها؟ هذيك على خاطر انت ضريت في عينك، قراو حساب اللي انت بعد تالي باش تطيح وتتكسر، هاكا جبروك من البلاصة. هكا هو مال. نظرة استشرافية يسموها. باهي اخي، مرة تعرفش كيفاش؟ يحيى الطب، وانا تعرفش كيفاش؟ تنطلق المرأة. يا ودي ايش دخل المرأة يعيشك؟ نظرة استشرافية سبع. كيك يا ربي معاك. oui، مكتب العلاقات مع المواد، تفضل خويا، مرحبا. الو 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 الو، مكتب العلاقات مع المواد، تفضل خويا، مرحبا بك. تفضل خويا. خويا بس. نعم. ماني مشيت للطبيب. اي. يا اخي الطبيب ربي يطول في عمره. شبيه الطبيب؟ شنو ربي يطول في عمره؟ شنو؟ انت مريض، مريض انت. مريض مش هموت. يبرا عدي، برا مشي للطبيب. مشيت قسما بالله مشيت. اي شنو صار؟ مشيت وقال لي عامل اضراب خويا. الطبيب عامل اضراب. عامل اضراب. إيه من حقه الطبيب يعمل اضراب. المستشفيات الله هلا وهم قاعدين، ما همش قاعدين معناها ياخذوا في ال matériel نتاعهم. من حق الطبيب انه يعمل اضراب، من حق الطبيب انه يقدم اضراب، من حق الطبيب انه نوقف. هذا حقك انت. الو الو الو، apparemment قنعته باش يسند في الاضراب ظاهر لي. بسام. تحية فيصل الحذيري وبسام الحمراوي.